وفي الفيديو ده هنعمل ديزاين اي كوميرس اب وكمان هنحوله لفيجما، وكل ده في 5 دقايق بس من خلال ضغطة زرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم احمد من قناة فكساح الله. يلا بينا نخش على الفيديو. وفي الفيديو ده هنعمل ديزاين يو اي يو اكس باستخدام الاي اي. اول حاجة نروح عند انت عندك تنزل هنا تدور على ستيتش، تخش عليها تيجي هنا، بس قبل ما تديله برومت انت عندك حاجتين تحت الشمال اب وويب، بس قبل ما تكتب برومت تخش على جوجل جيميناي وتكتب هنا ايه، قول له اديني برومت جاهز للتطبيق اللي انت عايز تعمله. احنا مثلا عايزين نعمل تطبيق ايه، نقول له مثلا اي كوميرس ونقول له كل التفاصيل. ودي عمل البرومت اهو، اعمل له كوبي بيست على طول، حطه على طول عند ستيتش. وعندك اوبشنين اب وويب، احنا عايزين اب عادي، نعمل كنترول في. كان عندك اوبشنين يا فلاش يا برو. فلاش بيبقى البرو بيبقى افضل عشان هو ايه، بيبقى جيميناي وكده بيبقى افضل. فلاش بيعملوه اسرع، بس ايه يفضل تخليك في برو عشان لو عايز حاجه تبقى دقيقه اكتر. كان نعمل انتر، انا كده اعمل جنريت. ودلوقتي جاب لك الجزء اللي فيه بقى سكرينز، وجالكوا بعد ما يحمل. يعني حرفيا هو ما خدش مني اقل من 3 دقايق وعمل ديزاين جامد جدا، ومعاك الالوان وكل حاجه، يعني كل اللي انت محتاجه تقريبا. مديك الهوم سكرين هو الديزاين بتاعه، وكمان مديك انا حرفيا كل اللي انت طالبه اللي هو الكارت اهي، انت لما تيجي تعمل بروسيس تشيك اوت. وهنا برضو نفس الكلام، لما تيجي تدوس على ايتم يجيب لك الشكل هيبقى عامل ازاي. وهنا بروفايل، فيعتبر جامد جدا. ولما تيجي تدوس فوق كمان هنا جنب الاكسبورت، الزرار اللي هنا ده بيعمل لك بروتوتايب للديزاين. تعمل دبل كليك هنا، بص حرفيا جامد جدا، يجيب لك بقى الديزاين كله كانك ايه ماسك موبايل. وكل ده يعني ما خدش اقل من 4 دقايق. بص تنزل تحت اهو، حاجه جامده جدا اهو. تنزل تحت، تنزل هنا عند كارت اهو، جامد جدا. تنجي عند البروفايل ايميج وكل حاجه، يعني كل حاجه جامده جدا الصراحه. وبالنسبه لكل الكلام ده ما خدش 5 دقايق، ممكن تعدل عليه كمان. انت ممكن تشوف لو حاجه عايز تغير عليها وكل حاجه هو يعملها لك على طول، فجامد جدا الصراحه. لو عايزين برضو بقى نغير في اي حاجه في السكرين، دوس عليها هنا اهو، تعمل سيلكت، هتلاقيها ظاهر هنا تحت عند الجزء البرومت. انا مثلا دلوقتي عايز نشيل البوتون نافبر اللي تحت دي، نقول نعمل ريموف بوتون نافبر، نعمل انتر. بيحمل لنا يظهر لك هنا اللودنج على الشمال. نعمل هنا موفينج، هتلاقي عمل لك تعديل جديد هنا اهو. بص ظهر لك هنا، بص مخدش دقيقة والديزاين اتعمل. بص عمله جنبه اهو، وشال النافبر اللي تحت فعلا. كل ده في دقيقة بالظبط عمل كل التغيير ده. ما انت عايز تعمل اي تغيير بتكتبه في البرومت، او ممكن تروح مثلا للاي تقول له انا عايز اغير كذا، تكتبه له بالعربي ويقول له اديني برومت في الانجليش عشان يبقى افضل، وهيظبط لك الدنيا كلها. بصراحة هو جامد جدا يعني. طب انت بقى دلوقتي عايز تنقل الديزاين ده عشان تستخدمه في فيجما عشان تعرف تستخدمه مثلا لو عايز تستخدمه في فلاتر، عشان لو عايز تعمل اي حاجة مثلا بين سكرينز وكده. او تعمل هنا، تاخد ده تعمل له كوبي الاول، تعمل له اكسبورت، وتختار ديزاين فيجما ويعمل كونفيرت. تعمل كوبي، تروح على طول عند فيجما، تعمل ديزاين جديد اهو فوق على اليمين اللي هي ديزاين، وفي تحت على الشمال اهو. كده تعمل بقى ايه كنترول في، بص في ثانية على طول جاب لك الديزاين كله بالصور وحرفيا كل حاجة. تعال نعمل هنا ايه هاند تول اهو، بص كل حاجة بقى موجودة، كل حاجة بقى حتى السكين نافبار وكل الجديد، كل حاجة موجودة. تعالى بقى نخليها سيلكت، او مثلا عايز اجيب الصورة دي اهو، بص كل الديتيلز يجيب لك هنا الكلر كل حاجة بقى. انت ايه الديزاين بتاع فيجما شغل يعني شغل عالي اوي الصراحة. واتمنى الفيديو يكون عجبك، متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. مع السلامة.